اجي الصبح هنا اشوف ليش سامي ما جيتني اليوم الصبح؟ سامي ليش ما جيتني يوم الصبح؟ ابكي وامشي. اطلع بالباب اشوف انه قاعد بالباب، يما سامي ليش انت؟ سامي ليش يما ما سلمت علي اليوم؟ حبوب حسين تعال لي يا حسين، وانا ابوك. قال ابوي راح رحمة الله بعد حجي انت كبرتي مريضة. ابوي راح شو نسوي ذولا؟ ابوي كامل ومحمد. ابوي كامل ومحمد ذولا عمامه. اشكركم يم، الله يستر عليكم. تعال حبيبي بعد مشكورين يم. ابني سامي حسين عبود يشتغل على باب الله وكتلته الإرهابية، وأنا أمه. كل يوم أجي أصافحه وأماسيه. يما شلونك؟ يجي لي يشوفني ينشدني شلونك أنت مريضة؟ قلت له زينة سامي أنا مريضة، بس أقول له زينة يا سامي يما. يقول لي شلونك؟ شلون أحوالك؟ شلون كيفك؟ بس عنده فرد شي يعطيني إياه، روح للطبيب. شلون أحوالك؟ عنده شي هنا مسوي له مرتي يصبه ويجيبه لي آكله. عرفت؟ وأنتم تشوفون حالنا هذا، وسامي ما أقدر أنا شايلة مرارته، ما أقدر عنده عملية، ما أقدر أحكي. سامي ابني تدرون ولدش عزة، ولد عزيز، ونشكركم والله يطول عمارتكم والله يحفظكم، وهذا شكر من عندكم. أشكركم أنا يمه، أنتم أولادنا بدا سامي، أنتم أولادنا بدا سامي. أبوهم باب الحوش وجده طبعا كان يشتغلوا على باب الله كاسب. اي وهسه ظل كل شيء ماكو، يعني لا بيت عندنا هذا مو بيتنا. اي شوفوا حالته تعبان، حتى ما عندنا نصلحه، يعني مجاري ماكو، شتاء يجي نغرق اللي جاي. مدارس ماكو، ماكو مدارس، ما اتمكن اخليهم المدارس. إذا ماكو راتب شلون تعيش العالم؟ وإذا ماكو رجال شلون تعيش هاي الأطفال؟ أنا لا أتمكن أشتغل، وين أعوفهم؟ أنا مكان أبوهم يعني صرت. إي أم وأم يعني صرت لهم، بعدهم التجوا لي بعد، يعني راح فقدوه. هاي الأيتام شنو ذنبها هاي؟ كلها يتمت. يعني النساء ترملت. شنو يعني شنو ذنبها هاي العالم؟ شو مسوي؟ زوجي اسمه حامد عباس خضير، قتلوه ببغداد، سيارة إرهابية ملثمة اجت قتلته. مرة 3 أيام اجانا تهديد، قالوا لنا تشيلون منا بعد ما لكم مكان هنا ببغداد، بيتنا ظل هناك بغراضه. ورا فترة اجانا خبر بأن البيت حرقوه، وظلت بعد أنا وأطفالي هنا، يعني لا غراض لا لبيس لا، يعني في الطلعة مثل العالم جهالي، يعني ومحرومة من كل شيء أنا وأطفالي. يعني أحسر عليه هذا المي البارد، يعني مثل الناس لا ثلاجة لا تلفزيون مثل أطفالي لا بشي. يعني أعطيهم وأسد يعني مكان أبوهم، يعني أحسسهم بأن أبوهم ما راح من عندهم، بس يعني شو مهما يكون هو أبوهم ما موجود، ما أقدر يعني هالقد يعني مثل ما أبوهم من كان. يعني مرات أقول لهم أبوكم مسافر ويرجع، مرات أقول لهم يعني بعد كم يوم ويرجع. فهذا يفتهم مثلا يقول هذا أبوي، أقول له هذا أبوك بالمقبرة، يظل يبكي. يرجع ابني يقول هذول عندهم أبو إحنا ما عندنا أبو. أقول له ماما الله كريم، الله كريم يصير عندك أبو، أقنع بيه. ما أعرف بعد عن أطفالي.
بعد شاكي لكم. ما أعرف شاكي عن حالتي تعبانة وصعبة. صعبة علي هاي العيشة. والله تعال شوفوا مكاني، يعني قعدتي بيت بواري، بالشتاء مطر يطب علينا المطر والله العظيم، وبالصيف ما يحمينا من الحر. احنا 3 نفرات، لا مروحة لا ثلاجة لا مبردة، يعني ناس يدي صوت على محمد ومروحات مولدة في وطني. أنا من دولة الجوارين طالبة كرهبة، يوم يعطوني إياها يوم ما يعطوني إياها. ها شوفوا بوارية حتى رقدتي، يعني احنا 3 نفرات قاعدين نفس صريفة، وذول الناس قاعدة وياها موقع، يقولون بس شوف ايش مكانه طلعي. أنا وين أروح؟ لا طلعت الجهالي، لا أقدر أأجر وأطلع، ولا عندي واحد كبير يحميني. صبر الله ب 12 ما نقدر بعد نطبي، ادور فيها يا رجالي. من لما تكسر تروح عنا الشمس نطبي العصريه، بال4 عود نطبها. هاي هنا بالخلفيه لو بسد المبردة هاي ب20 صرفي هنا اقعد بيهم. يعني كربلائيه سعاد موسى عبد، زوجها كربلائي بس يشتغل بالسامرة بالثرثار، وشغل غادي يعني ومستقرين. هاي صار له هواي يشتغل 6 سنين معددة، صار ذبح السنة والشيعة ذبحوه. شدوا وياي زوجي شايبه وحماي، لا تعطينا الأطفال لا تطلعين. قلت له ما أطفال، قال ما عندنا عيش نعيشهم. فأنا من صريت طرجوا نص الصبح من غبشة، طرق عباتي طلعنا حماي دفع الباب سد الباب علي، طلعت بقيت أعدي الناس. خلال 15 يوم اشتكيت أخذت أطفالي، رحت لأهلي ما استقبلوني، يقولوا ذب أطفالك شو تعاي قاعدة عندنا. فأنا ما أذب أطفالي، قررت يعني سويت هاي الخيمة قعدت فيها أنا وأطفالي. أهل جيت لي هنا بقيت 15 يوم والله العظيم قاعدة بذل الناس، أنا بالشمس أنا وأطفالي. بعدين جمعوا لي هاي الصريفة بنيوا لي إياها. أي من بنيوا لي إياها هاي صار لي 1.5 سنة قاعدة بيها. بالشتاء نطوف بالمي بالساعة ب2 من الليل، بذاك بعز الشتاء أنا أكرف أذب بالشارع. وبالصيف شوفونا لا مروحة لا مبردة لا ثلاجة، كل شيء ما عندنا، على حساب كاسرة ظهري يعني ومحطمة حياتي على حساب أطفالي. يعني بعض الناس تجي تشوفنا تقول والله زين قاعدة حمد حملتها وصابرة على حساب أطفالي، ما أقدر أذب أطفالي. حتى ناس تقدموا على الزواج أنا رفضت من على مود أطفالي، خاف ياخذون أطفالي من عندي. وضعيتي تعبانة بهذا المكان، أنا أريد يعني مستقبلي ومنياتي الاستقرار. بس يعني شفنا احنا ما مرتاحين ذليلين، الطفل يحسسون يريدون أبوهم يعني بتحس فيه. زوجي عباس، زوجتي أنا مازنة عبد الله، وظلت وياه عايشة 3 سنوات ويعني وانقتل، وأنا عمري 23 سنة وكنت زوجي، وظل عندي 2 بنات، يعني ظلت ويا عيال ما رحت لا أهلي ولا أخلي، ظلت ويا عمتي ومرت حماي قاعدة. طلعونا من بيتنا يعني إحنا إرهاب وهاي خفنا من عتهم، قلنا حتى نخاف على جهالنا من عتهم، طلعنا يعني قلنا أجرنا بيت وطلعنا. ظلنا بالإيجارات قاعدين يومين أجر، وصفى يعني من مرت حماي اشترت قطعة منها اشتروها لها الناس الخير إنه بنوها إلها. وقعدت يضلون بالإيجار، قعد بنا الغرفة هنا وقعدن يمي، بنينا هاي الغرفة وظلنا قاعدين هنا يعني وهاي عيشتنا يعني هاي الصعبة. بس الكهرباء يعني ذاك يوم احنا اللي أسسناه.
ما عندنا الغرفة يعني كلنا صار ردنا ننام حصر علينا النوم، عائلة كبيرة احنا عائلتنا، وقاعدين يعني لا عندنا إمكانية نكمل هاي الغرفة يعني وبالحالة وعيشتنا كلها صعبة. سجان الشتاء حالين يعني شلون خرع علينا نكوى قاعدين، وبعد يعني على الله على الناس الخير ريتهم يساعدونا. يعني وصلنا يعني بهالحالة هاي احنا يعني بس نسوان لا عدنا زلمة يعني ويانا يصرف علينا لا على ذنب بالشهر 30 يعطونا مدبرين أمورنا بيهن ومعايشين جهالنا وقاعدين. وصلنا لعند الحالة هاي يعني ما عدنا عيشتنا صعبة كل الصعبة. هي زوجي دلني يعني مرتاحة وياه وأنا ضليت بس 3 سنوات يعني دلني دلال ومرتاحة وياه يعني كلش ريحنا، ما ضليت وياه بس 3 سنوات وقتله. شهيد بشرى علي محمد. فاحنا من راح زوجي وعمه وابوه وحمايه هم راحوا ما نحسن قالوا لنا راحوا زلمكم على طريق هذا الشبانة قتلوهم ارهابي. فاحنا هاي عيشتنا صارت من وراهم يعني ضلينا قمنا من بيت البيت لا جار وش لا عقلوا يعني بس الناس الخيرين شوية عانونا. عندنا هاي الطفل الصغير حسين قتلوه من لندا كفلته مريض بالشهر 25 ومؤسسة الباقة هم 30 كل شهر. والله الحكومة ما ساعدتنا كل شيء ما ساعدتنا، فقالوا لنا سجل على الرعاية هم تصوير وها تصوير ملون وكل شهر نروح الراجع كل شيء ما نحصل. هو هاي عيشتنا لا مثلا مبردة كهرباء ذاك اليوم يلا حصلنا هم كهرباء يعني عيشتنا صعب. عود هاي كل راس شهر نحصل عندنا مالات الجهر. نفط العام كل شيء ما حصلنا، الشتاء كله احنا قضيناه بالبرد ما حصلنا نفط. شو السوي؟ ولد من الناس الخيرين يكون يساعدوني. هسه جانا هذا رمضان حايرين نقول شلون نصوم تحت هاي جنكوة حالة للظهور يقوم عيون الدم منعت قبل كت الله والحسين لا مصبوب البيت لا مثلا عيشتنا صعبة والله. واحنا نسوان هن ذن نحصلهن الهلال الأحمر مرة مرتين ساعدنا. اي فاحنا من طلعنا من البيوت نخلص الآجار وبعد ما عندنا زين تصرف علينا فجينا هنا عندنا قرايب بالحلة جينا يومهم ضلينا فترة ساعدونا وهاي بعدين قمنا نأجر كنا مأجرين غاضب حي المهندسين أو رجعنا دور لهنا. هاي دار تاعتها قطعة ساعدوها الناس الخيرين فهي قالت تعالوا يمنا ليش يعني لا جار كلفكم هاي. جينا يمها يلا دبرنا بس هاي غرفة سقفناها وقعدنا بيها. هاي الثانية ما قدرنا ندبر. هسه جانا الشتاء حايرين شلون نقول يعني شلون نصوم رمضان شلون نصومه بهالحر هذه حتى من بالمنام ماشيين الغرفة احنا عائلة كبيرة. الرحمن الرحيم. رهيبة راضي كاظم من منطقة الجدول الغربي. راحوا زوجي وابني أولاد 2 بسيارتهم وطلعوا عليهم إرهابية 3 مدى 4 ما نعرفهم زين. ضربوهم فرد ضربة فرد نفس قطعة وصوا عليه قالوا لنا يعني استشهدوا ذول بعد ما عرفنا عنهم. وإحنا هاي عيشتنا عيشة ما عندنا وجهارنا من كتر نفتر بيها يعني من المؤسسة نحصل منها يعني مثل ذولا يجيبون هدية هم يعطونا منها وهذا بعد عيشتنا وهذا بعد ما عندنا عيشة غيرها. وهاي غرفتنا وهذا الشتاء جانا ورد صومه كنتي وانا نريد نصوم وهاي تنكل الظهور تصير حارة علينا والعصر نقول شوية باردة والقاع حالة مصبوبة وهاي بعد عيشتنا صعبة وعايشين عيشة صعبة ما عندنا شيء كل شيء ما عندنا لا منا ولا منا لا عندنا شادود ويشد ويعطينا لا اكو قرابة ويجيب لنا لا كل شيء ماكو. وبطرق هالنسوان هاي ماكو شيء. هاي الغرفة قوة منا ومنا لتمتها من اختي ومنا لتمتها يلا بنيتها الله وكيل. وهسه هاي ما اقدر اسويها بعد والحمام هذا ما اقدر عليه ولا مسويه تكرمون كل شيء ماكو.
لا صحيات ولا كل شيء. وانا هاي بعد وضعيتي هاي كل شيء ما تمكن. اتنوع عليها اليتامى وتنوع على الله. والله كريم. كل شيء ما عندي. إني المواطنة بيداء ناجح من أهالي اللطيفية. اسم زوجي هو حيدر حسن حسين ولي طفلتين منهم. إحنا كنا مستقرين في منطقة اللطيفية، أحد المناطق التابعة لمحافظة بغداد. بدأ عندنا الإرهاب شوية شوية، يعني يوميا أو بين يوم ويوم تجي سيارتين مظللات لونهن أسود مرات لونهن رصاصي، ياخذون واحد ويمشون أو يقتلونه بباب البيت. يوميا يخطفون، ومرات ياخذون يقتلونه بنفس البيت ويمشون، وحتى النساء تعرضن لهاي الحالة، يعني قتلوهن. وأكو معلمات طبعا أخذوهن من يمنا من المدارس خطفوهن، وبعد 3 أيام لقوهن أهلهن بمنطقة قريبة لللطيفية كانت تابعة لزوجة الرئيس السابق ساجدة، تابعة مركز مال ثروة حيوانية. نخاف بس ما نقدر يعني نشيل، لأنه كانت ظروفنا شوية تعبانة حتى من كنا باللطيفية. بعدين تعرض حماي الضرب من عندهم الساعة تقريبا 8 بالليل برجله، فعالجنا وقررنا أنه هم نشيل، بس ما قدرنا لأن كانت شوية ظروفنا تعبانة. يوما عن يوم بدأ يومية ياخذون واحد من جيراننا، لو يقتلونه لو ياخذونه ويمشون، وما نقول لأهله كل أثر. إلى أن في يوم من الأيام ساعة 2 الظهر قاعدين بعد ما تغدينا صلينا وحمدنا الله وشكرناه، ما نحس غير عمتي عاطت. بعد ما طلعنا فتحنا باب الغرفة كان نلقاهم ملثمين واقفين بالباب ومخلين المسس براس عمتي أم زوجي. فركضنا قال لهم زوجي حيدر شو تريدون يابا؟ قالوا يلا مشوا ويانا رأسا تلو. زين عندنا عمي رجل شيخ كبير ونايم ما يقدر يقوم، فكان مغطى بالبطانية مغطي راسه، فعبالهم افتكروا واحد من عندهم. أيضا حطوه بالمالة المسدس وضربوا على راسه إلى أن بقى ما يقدر يتحرك. أخذوا زوجي راحوا للغرفة الثانية همات نفس الشيء الحماي اللي أكبر من زوجي. أخذوهم ومشوا، حطوهم بالسيارة، سيارتين كانوا مطوقين البيت، أخذوهم ومشوا. فبقينا إحنا عيطنا وراهم، ركضنا وراهم، عمتي قالت لكم شالت القرآن وركضت وراهم، ما حد. بعدين بقت ظلت تركض ورا السيارة. زين حتى الجيران إحنا هناك عندنا صارت شلون حالة، يعني ماكو تكاتف بالمنطقة، اللي ياخذونه ويمشون ما حد من الجيران يطلع وراه أو ما حد يرميه أو ما حد يسوي أي شيء وراه. فبقى حتى من عيطنا ما حد من الجيران إجانا، كلها تخاف. أخذوهم ومشوا وبقينا إحنا شو نريد نسوي؟ عيطنا فشي. زين بقينا نوب بس النسوان، وحماي مكسور وما يقدر يقوم، والشايب من كتلو قام يمشي ويوقع. فإحنا قلنا لازم إحنا النوب نشيل، فماكو أقرب منطقة أو أحسن منطقة قلنا آمن إن هي كربلاء المقدسة. زين بقينا شلون نقدر نشيل؟ يعني إحنا بقينا نسوان والرجال ما يقدر يمشي، وأني وهاي طفلتي تزحف، يعني ما نقدر لا نشيل غراض أو حتى أجور السيارة اللي تجيبنا الكربلاء ما عندنا، إلا أن تبرعوا لنا أهل الرحم. وهماته لازم يجينا الكربلاء، يعني من منطقة لمنطقة، من محافظة لمحافظة، إلا سوينا معاملة وصور وواحد كفلنا من أهل المنطقة مال الكربلاء، يلا قدر نوصل الكربلاء. يعني بعد معاناة، بس كان هنا إنه نسيب إنه قدر شوية سهل لنا الموقف. جينا الكربلاء ما عندنا أي مأوى نسكن بيه، يعني لا نقدر نأجر بيت ونقعد. فلقينا هاي أرض فارغة للدولة استقرينا عليها، وتبرعت لنا الناس كل بيت تقريبا بال100,000 بال200,000 قدرنا نبني الغرف ذني واستقرينا. بعد ما بقينا بالشمس احنا اجينا تقريبا شهر الثامن، يعني ما حدد، هي تقريبا ورا زوجي وحماي راحوا ب3/8، احنا تقريبا جينا 15/8 16/8، بقينا تقريبا احنا شهر بالشمس بآب، خلينا هيك مثل الصباط وقاعدين.
إلى أن انبنى ذن الغرف وجينا استقرينا هنا. من استقرينا هنا زادت معاناتنا. زين إحنا ما عندنا رجال يصرف علينا ولا عندنا مثل مصدر ثابت ولا أي شيء، بقينا ماكو غير رحمة رب العالمين. وهسه إحنا هم لحد الآن إحنا مهددين. زين بالنسبة الزوج وحماي منا خذوهم لحد الآن ما لقينا لهم أي أثر. يعني مثلا لا لقيناهم ميتين ولا لقيناهم عدلين بعد ما دورنا كل المناطق. يعني احنا من بقينا بدون رجال. انا قمت اخذت عمتي ورحنا للطب العدلي اللي ببغداد اللي كانوا يشوفون الجثث بي على التلفزيون ما لقيناهم. رحنا الحقوق الانسان اللي كانوا يقولون انه اكو منهم موجودين بالمعتقلات وبالسجون الامريكيه على اساس بالعراق. ايضا دقيتهم حاسبه 3 مرات وما لقينا لهم اي اثر. وحتى اللي بالمناطق اللي بذيش المناطق اللي قريبه على اللطيفيه اللي احنا نسميهم العرب ايضا سالنا هناك ما حد قال لقينا لهم اي اثر لا ميتين ولا عدلين. ولحد الان وهاي صار لهم 2 سنين ايسنا وقعدنا هنا. بس احنا هنا هم عشنا بمعاناه. يعني انا من عندي طفلتين يردن حليب يعني من قدرة الله سبحانه وتعالى حتى حليبي نشف. يعني اثنيناتهم يشربون حليب. بالشتاء يعني أحيراني يعني بس ساكنة الطبيب. يعني تروح للطبيب وترجع بال25,000 دينار. زين يعني ما نقدر أقول لك ما نقدر يعني أكلنا قوة مدبرينه كل شيء ما عندنا. لا نقدر ندفع أجور الكهرباء لا نقدر ندفع أجور الماء لا نقدر يعني جهالنا ما نقدر ناخذهم للطبيب. يعني ملابس ما نقدر نشتري لجهالنا. عايشين على رحمة رب العالمين لأنه ما عندنا معين إنه ما بقى معين غير مجرد راتب تقاعدي. كل هاي العائلة احنا عايشين عليه. يعني عايشين بحالة يرثى إليها. زين احنا من جينا هنا بكربلاء واستغلينا هاي الأرض هي كلها أرض أي نعم. زين هسه يقولون احنا يردون يشيلونكم من هذا المكان لانهم انتم متجاوزين على املاك الدوله. زين احنا وين نروح؟ نرجع للطيفيه نرجع بقينا بس نسوان ما نقدر نرجع. والامور لحد الان ما هاديه. صحيح يعني يقولون هسه الامور هاديه بس لا ماكو امور هاديه لحد الان. وما نقدر نرجع. عندنا 2 بنات شابات يعني لو فرضا خطفه واحده من البنات يعني فوق بيتنا عارضنا مو صحيح؟ وأنا هم عندي 2 بنات وبدون رجل. يعني إذا أرجع للطيفية أرجع بدون رجل شلون أقدر أعيش؟ هنا كربلاء شوية آمنة وناسها طيبين. ويعني حتى لو أقدر أنا وبناتي أقدر أعيش هنا بس هناك ما أقدر أعيش لأنه يعني بوسط الإرهاب والضجة وهاي وعندي 2 بنات ما أقدر أرجع للطيفية. وبنفس الوقت ما عندي مكان هنا أعيش عليه مجرد هي هاي الغرفة اللي زين إذا شيلونا وين نروح؟ مرات أنا أقرر بيني وبين نفسي أقول لو أبقى ببسطها وأخليهم يهدمونها عليها أنا وبناتي. هاي حل. لو حل ثاني إنه أجيب لي شادر ونصبه بنفس المنطقة وأسكن. زين هي بس هي القاع لو تجينا بالشتاء وشوف الرطوبة مالتها. يعني أنا بناتي من يطبوا الشتاء لمن يطلع صدرهن متنق من الرطوبة. نفرش فراش ونايلون الفراش ما يصبح وكل هذا وراضين وحامدين الله وشاكرينه. بس مالي يهجرونا من منطقتنا ونرجع للطيفية هذا اللي يعني ما نقدر عليه لأنه مستحيل. ما عندنا أحد إحنا نروح للطيفية نرجع. فهسه حتى دائرة المهجرين مرات نروح لها أو فشي يقولون أنتم يعني تقريبا بعد أقل السنة أو سنة أنتم ترجعون لازم ترجعون لأنه حتى الدائرة إحنا راح نلغيها. زين يا ليش تلغونها؟ إذا لغيتونا إحنا وين نروح؟ يعني إحنا بوسط بلدنا ومتهجرين من منطقة إلى منطقة. خلونا نعيش عاد رب هالأيتام هالجهال هالأطفال اللي ما إلها لا حول ولا قوة غير رحمة رب العالمين. وهذا كل اللي عندي. مواطنة عروبة غانم غافل زوجة الشهيد جاسم محمد فرحان. زوجي راح بين انفجار حي الصناعي يعني يشتغل على باب الله وصار انفجار بوجهه. وعندي 3 أيتام وما حد إلهم يعني حالتنا تعبانة فرد. وهاي عمتي يعني قامت العيشة مالتنا. شو حالتنا؟ يعني حالتنا فرد تعبانة.
هذه قاعدة طقطق بالسوق يعني بالمخدرات، يوم أحصل لي 3000، يوم 4000، يوم 5000 وأنا جايبته، يعني من ذاك الآن لحد الآن وأنا قايمة بعيشتهم. ودا تشوفون هاي بنتها متزوجة راح بتفجار باب العباس هم رجعت علينا هاللي ويانا هدا تشوفها، وهاي همنا هالحالة دا تشوفوها شغل ماكو. هذا عندنا واحد يطلع ويرجع، هاي شوف يطلع بالعمالة ويرجع، يعني يشتغل يوم 10 أيام قاعد. هو أنا أشتغل بالسوق يوم 5000، يوم 4000، يوم فهذا ابني راح بالانفجار، عنده سيارة اشتغل حلالنا هي وراح بالانفجار، يعني هسه لحد الآن لا تعويض لا مثل سوى لنا فشي لا كل شيء ماكو. جهال عنده 4 هاي 3 وزوجته 4، يعني أنا قايمة بيهم. ودا تشوفون هاي أمورنا شلون تعبانة، وهذا بيتنا قاعد يخر علينا بالشتاء، بالصيف نايمين هنا أنا ما عندنا سطح ننام، شو نسوي عاد هاي عيشتنا. ودا تشوفونها ببال عينكم، وهاي أطفاله وهاي هم راح زوجها بالانفجار بنت ورجعت علينا. هاي الحمد لله والشكر، شو نسوي عاد. أنا علوية الطاهرة بيسون من سادة البنجي من الحسينية. توفى زوجي يوم 28/4/2007 بشارع الإمام العباس عليه السلام، وصار له تقريبا هسه 1 و4 أشهر. لا حق يعني أي حق ماكو لحد الآن. وإنه أنت شوف بعد يعني إنه إنسان بهيك مرحلة يعني تطلع تشتغل ما يصير، هذا ما يصير. يعني تعرف إنه أمي إنسانة يعني هسه مو مال يعني فد مرحلة تقعد بالسوق وتبيع، إنسانة عمر كبيرة بالسن. وإنه أنا أخوي عنده 3 جار يعني ذولا باكر عقبه مستقبلهم ضايع، صح يعني هذا بصف الخامس هذاك بصف الخامس هم وياه، وذاك بصف الأول ابتدائي. ذولا يراد لهم عيشة من لما يصير عمره فد 20-25 سنة، شوف ايش قد تعب يراد لهم. وانت تعرف الوضع انه كلش تعبان بالعراق، يعني لحد الان احنا حقوق شهداء لحد الان ما مستلمين اي حق. انه انا هسه 1 و4 أشهر والله والحسين ما حد دق باب انه قال انه هاي الانسانه زوجها شهيد، واعرف انه شهيد الى مكانه خاصه. طبعا أصول الدين 5 يا ناس اسمعوني، أوله التوحيد وعنه لا محيد، ثانيه هو العدل وفوق كل أمر، وثالث النبوة رمز الفخر والقوة. هي قلت لك هي اللي قايمة بواجبنا، عندنا 2 اخوتي ذولا، بس قلت له شغل ماكو، هذول يطلعون للشغل ويرجعون والله العظيم يطلعون الصبح يرجعون، انه هم يعني قام عماله اللي عنده عرف يطلعهم، وانه علي الطائفات الشغلات ما يطلعون. واحنا ما نريد، احنا حقوق شهداء نريد، احنا هو شهداء حقنا شهداء. يعني هسه الشهيد ما يصير يسوي له راتب، يعني مو بعيده، يعني هو شنو الراتب يسوون يخصصون انه يقول هاي يا عائله الشهيد هذا مخصصه كل شهر. شويه شنو معاناتنا انه وحده يعني 1 و4 أشهر من تاكل هاي 1 و4 أشهر. والله لو تقول 100 يعني لو تقول 50,000 بالشهر ما حد طابني، لو تقول 50 شنو هن. وانا يعني وضعنا كلش تعبان احنا هنا. فانه من مكمل الساعه 5 العصر كمل شغل والسيارة للعالم انه جايب يبدل موبايله، فصار الانفجار ما بالعباس، وانه كان هو هناك موجود. وهاي بعد خابر صديقه قال انه راح نستفيد زوج جمع بالموبايلات، راحوا للمستشفى لقوا قدامها شعره انه رجله شوي همين ووجهه محروق كليته، ويعني اصاباته كلش بليغه كانت، فانه قريب كلش على الحادث كان. اسمي كريمة منصور، وعندي 6 أطفال، سنت عباس قاسم وحسين وبنين وحوراء. وأنا بعد هاي تدرون تشوفون حالتي تعبانة، لا عندي أحد ولا واحد يصرف علي، والناس تترحم علينا. وهاي يعني هاي عندي 2 لأن طابوقاتنا ما عندي تمكين ابناهن، وهاي حالتي. هسه أنا حاير، يعني هاي معيشتهم، يعني أبوهم انطلع وانقتل، ظلوا هم يعني حايرين وين أبونا، يعني عفتهم أبوهم لأنه مقتول على وقت، ويش ماكو يعني كل ذنب ما عنده، راح بعد ويا الناس انقتل. فأنا هسه يعني حاير معيشتهم ما عندهم أحد، الناس تصدق علينا.
مرت المرحوم جبار عيدان جاسم سيد. أنا عندي أطفال 4 بنات وولد واحد يشتغل لنا. بنيتي هاي بالثالث راحت للثالث وهاي تو مسجلتها، والثانية كبيرة متزوجة ومطلقة وقاعدة عندي بالبيت، الثانية بعد ما متزوجة، والولد يشتغل يوم 5 يوم اكو يوم ماكو، يوم اكو يوم ماكو. بيتنا مو بيتنا هذا، يعني بيت الحكومة، شو وقت ما يقولوا لنا شيلوا نشيل غراضنا نطلع بالشارع. ثاني شيء انه بين البنات عيشة صعبة. الوليد همينه والله يطلع ب3 الصبح ويجينا ب12 الظهر. يعني لا يجون من المدارس وانا لا احط له خيمه وقعيد ما حد يخليني يطردوني، وانا اقعد بالشارع هم حد يخليني، لان عندي بنات لو ولد بين خالي بنات يعني وانا اروح بيه. ذيك شايلتها بنيه وياها وانا دني همينه 4 يعني صاروا 5 والولد هذا والعيش يعني. ابوهم كان قاري على حسين ويشتغل على خط البصرة سايق، يروح البصرة ويرجع يجينا يعني. كان شفت مرة صارت بي جلطة، هاي صارت 8 أشهر من توفى، مرض وتوفى. بعد ما عندنا أحد غير بس الله وهذا الوليد أحمد. وأطلب من الله يساعدونا ويتبارون معانا. أنا الزوار بيتي أخدم الزوار مال تبع عبد الله ذي ووقف لبع عبد الله لين شرى ولين باع. بس احصل بيت وقف للحسين. انا كل سنه اخدم زواره بالشعبانيه بالاربعينيه بيوم العاشر. وليدي يتقبر كل سنه، ابوه ما طلع القصايد مالته اعطيها يخليهم يقرون له بالثواب كل سنه. بس اريد البيت والاستقرار، هاي هي. الحمد لله والشكر، واطلب من الله ومن عندهم ومن ابا عبد الله. انا جديده من راس الحسين البيت. أنا جاسم حمدان خضير، وهذا ابنه الكبير أحمد جاسم، والورا أمينة جاسم، والورا الثالث علاوي جاسم، وزوجته ما موجودة. يما عندنا ماطور، احنا بمنطقة ريفية صاحبين حلال وصاحبين بيوت وصاحبين مال خير منا. المنطقة مثل راس الشارع، مثل راس الشارع مو بعيدين. كم شوبنا خذوه، عاطت العيطة ركضت العالم يابا، وين راح وين اجا وين ودوه وين ما وقفنا عليه. لا هو ميت ولا هو عدل، ما حد اطالع ولو هاونات. والورقة الموجودة عندي كتبوا وراخ تهجير، هاونات بالبيوت، احرقوا البيوت، وهذا انطفرت بالعمار بالعدو. ما جبنا شيء، جبنا هذا والشاي بنيه مرته زوجته. 27 بيت، هال 27 بيت كلها هجروها واخذوا بيوتها وحلالها ومالها. وانا اقول لك ابن خذوه من عندي ما عنده غيره، عنده ماطور مال مبرده خذوا ومشى، ماكو مثل راس الشارع. كمشوا هو وسيارته، والله وعالي لاهل البيت، والله تمشون مشي تروحون الموسى بن جحفر. احنا ناس شيعة منطقة سنية 35 سنة عمر وياهم، فاتحين قلوبنا لهم، واحنا ما عندنا قلوب الشيعة، مو مثلهم قلوبهم سود غدارة. اخذوا ابني يابا فلوس يابا مال تردون شي ماكو، ضيعوا علينا. ويا ما ضيعوا علينا النوبة لون هاونات على العوايل على البيوت فوق البيوت، تكرم يطيع على حلال على بيوت خرايب فارغة. طفرنا بس بالعمار. جينا ناس طشت هسه طاشة عباد الله، شي باجار وشي بيوت هيك مال خرايب قعدت بيها. احنا تلمنا الوادم هذا ب300 مأجرينه، ما عندنا بس الحجي والله
أخذوا مني. لا أنا وقفت عليه، لا هو عدل، لا هو ميت، لا سيارته. منطقتي مو غريب بعيد مشى عني، موجود بمنطقتي، هي منطقتي اللي أخذته. منطقة البيارة، الفحامة، ولحد الآن ما أعطونا خبر عنه، وهاي 2 وشهرين ما وقفت عليه وما رديت دورنا يا معودين ميت عدل، بس اعطونا خبر منه. ماكو، مو عندنا. انت مرهاب شلون مو عندكم؟ من اللي اخذه؟ اعطوني ابني، ماكو. هاي احنا سنه وشيعه صارت، وانتم اخذتوه وانتم ضيعتوه، ضيعوا ابني علي ما وقفت عليه. والله يروح للساده، والله يروح للامام الحسين، والله يروح لموسى بن جعفر، والله شلون يعلق له رايه. راح، ظليت انا حايره بس بالعيشه مالت الجهال، وعلى الله واهل البيت. والحج عينه وحده من عيونها رايحه زي المراحل قدوتك عكه كبير، ومرتبعتها جاه القبله، وبنات عند 6 بس. قوة عايشين العيشة، ما شايف العيشة بالقوة؟ عيشة صعبة. ها جاب لنا فراش، ها جاب لنا جودلية، ها جاب لنا مخدة، ها جاب لنا ترمس. أهل الرحمة. يا على يا صوت مع الساعدان